فلسطين عربية، لازم احنا ندافع عنها. اصحوا يا عرب، اقصانا اليوم لا تمر بمحنة. ما اعتقد تقبل اي انسان غريب يقتحم بيتك. هذه الفرصة اللي انت تنهض فيها، تفرض شخصيتك. اسرائيل اكيد مرتاحة، ما تريد غير الخراب. 48 فلسطين محتلة بدون اسباب. الشعب الفلسطيني شعب ما بيده غير الحجارة، يدافع بيها عن عرض العرب. تاجوا بالدم تجارة، اطفال، نساء، شيوخ، جرحى، كل يوم تموت. احلى الشباب، احلى الشهداء انشالوا بالتابوت. السبب معروف عند العرب، عند كل العالم. اصبح العرب ارهابي، اصبح هو جاني وظالم. اصفن بينك بين روحك، قل لي شنو ردة فعلك؟ الاف الشهداء كل يوم توقع على راية دينك. كلمة لا راح اقولها لكل اسرائيلي. خلوا بالكم انه بهذا اليوم كل العرب صاروا شعب فلسطيني. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه. العرب كلها ناموا، غزة في حالة دمار. حاسبين روحكم عرب، والله وصل سبع جار. ملتهين بمظاهرات فاشلة ما لها اي معنى. غزة عايشة بنص النار وانتم عايشين بجنة. 400 شهيد، 2000 جريح، وهذا العدد طبعا بكل سهولة قابل للزيادة. اذا باقي حالنا هيك كنا نروح مهب الريح. كلها نايمة على ذنها واحنا متعرض للإبادة. غزة تحت النار، غزة تحت النار، غزة تحت النار، والعرب ما اتخذوا قرار. صافين متكتفين يتفرجون على الصاير بينا. وينكم يا عرب؟ حسوا صاحي تضحك علينا. دبابات، طيارات، بارجات تصب براحة. غزة تحت النار وكل العالم نايمة مرتاحة. اسرائيل تقتل شعبنا وما تحتاج تعطي افادة، والعرب هي ما عندهم لا غيره ولا إرادة. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه. اسرائيل تشن غارات يومية، قذائف صاروخية، قنابل عنقودية، مخططات من سنة 20. وفلسطين تشن غارات القذائف حجر يدوية. وين صاير هذا الشي؟ بيا شريعة، بيا دين؟ قل لي وين؟ الجزائر معروفة باسم المليون شهيد. بسكوتكم يا عرب راح تصير غزة بلد المليونين. بهالبساطة دماء العرب يا غجر عليكم هانت. بس ما في بدولة بطلت اغنيتها لما قالت: وين العرب وين والنخوة صلاح الدين؟ حالكم حال النعم لما يخاف يضرب راسه بالطين. منتظرين تتفرجون وتتمنون السلام؟ عشان ابليس بالجنة وحشون الصبح ما راح نحصل على الاحترام. مؤتمرات، لقاءات تلفزيونية وهمية. اخر كلامي اقول بعاشت فلسطين حرة عربية عربية. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه. مستعدين يا غزة، ندافع عليك بدمنا. كل إسرائيلي نمده لو بيدي آكل من لحمه.